تشغلني بالاهتمام عن تعاهد فروضك واستعمال سنتك، فقد ضقت ذرعا بما عراني، وتحيرت فيما نزل بي ودهاني، وضعفت عن حمل ما قد أثقلني هما، وتبدلت بما أنا فيه قلقا وغما، وأنت القادر على الله ربي ولا أشرك به شيئا، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله العليم الحليم، لا إله إلا الله الحليم الحكيم، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله العلي العظيم، لا إله إلا الله أنت رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب الأرض، لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش الكريم سبحانه وتعالى، تبارك الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين، لا إله إلا الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم العلي العظيم. حسبي الرب من العباد، حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الرزاق من المرزوقين، حسبي الله الذي هو حسبي، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. سبحان الملك القدوس، سبحان الله وبحمده، سبحان مستخرج الدعاء بالبلاء، سبحان مستخرج الشكر بالرخاء، يا وليي في نعمتي، ويا صاحبي في وحدتي، وعدتي في كربتي. الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره، والحمد لله الذي لا يخيب من دعاه، والحمد لله الذي من وثق به لم يكله إلى غيره، والحمد لله الذي يجزي بالإحسان إحسانا، والحمد لله الذي يجزي بالصبر نجاه، والحمد لله الذي هو يكشف ضرنا بعد كربنا، والحمد لله الذي هو ثقتنا حين يسوء ظننا بأعمالنا، والحمد لله الذي هو رجاؤنا حين تنقطع عنا الحيل. اللهم أنت ثقتي في كل كرب، وأنت رجائي في كل شدة، وأنت لي في كل أمر نزل بي ثقة وعدة. فكم من كرب قد يضعف عنه الفؤاد، وتقل فيه الحيلة، ويرغب عنه الصديق، ويشمت به العدو، أنزلته بك وشكوته إليك ففرجته، وكشفته وكفيتنيه، فأنت صاحب كل حاجة، وولي كل نعمة، وأنت الذي حفظت الغلام بصلاح أبويه، فاحفظني بما حفظته به، ولا تجعلني فتنة للقوم الظالمين. اللهم أسألك بكل اسم هو لك سميته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، وأسألك بالاسم الأعظم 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 الذي إذا سئلت به كان حقا عليك أن تجيب، أن تصلي على محمد وعلى آل محمد، وأن تقضي حاجتي. اللهم إليك أشكو ضعف قوتي، وقلة حيلتي، وهواني على الناس. أرحم الراحمين، أنت أرحم الراحمين. إلى من تكلني؟ إلى عدو يتجهمني، أو إلى قريب ملكته أمري؟ إن لم يكن لك علي غضب فلا أبالي، غير أن عافيتك أوسع لي. أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات، وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة، أن تنزل بي غضبك، أو تحل علي سخطك. لك العتبى حتى ترضى، لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا، ولم يكن له شريك في الملك،
ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله، لا إله إلا أنت. اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني، اللهم تجاوز عني، اللهم اعف عني، فإنك غفور رحيم عفو غفور. اللهم إني أعوذ بك من شر عبادك يا مالك يوم الدين، إياك أعبد وإياك أستعين، يا كثير الخير يا دائم المعروف. اللهم اجعل لي من أمري هذا فرجا يا عزيز يا حميد يا ذا العرش المجيد. اصرف عني شر كل جبار عنيد، يا نور يا قدوس يا حي يا الله يا رحمن، يا نور يا قدوس يا حي يا الله يا رحمن، يا نور يا قدوس يا حي يا الله يا رحمن. اغفر لي الذنوب التي تحل النقم، واغفر لي الذنوب التي تغير النعم، واغفر لي الذنوب التي تورث الندم، واغفر لي الذنوب التي تهتك العصم، واغفر لي الذنوب التي تحبس القسم، واغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء، واغفر لي الذنوب التي تعجل الفناء، واغفر لي الذنوب التي تديل الأعداء، واغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء، واغفر لي الذنوب التي ترد الدعاء، واغفر لي الذنوب التي تمسك غيث السماء، واغفر لي الذنوب التي تظلم الهواء، واغفر لي الذنوب التي تكشف الغطاء. اللهم إن كان رزقي في السماء فأهبطه، وإن كان في الأرض فأظهره، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وبارك لي فيه. اللهم يا شاهدا غير غائب، ويا قريبا غير بعيد، ويا غالبا غير مغلوب، اجعل لي من أمري فرجا ومخرجا، وارزقني من حيث لا أحتسب. اللهم اجعل لي من كل ما أهمني وكربني من أمر دنياي وآخرتي فرجا ومخرجا، واغفر لي ذنوبي، وثبت رجاءك في قلبي، واقطعه ممن سواك، حتى لا يكون لي رجاء إلا إياك، يا من تحل به عقد المكاره ويفل به حد الشدائد، ويا من يلتمس به المخرج ويطلب منه روح الفرج. أنت المدعو في المهمات والمفزع في الملمات، لا يندفع منها إلا ما دفعت، ولا ينكشف منها إلا ما كشفت. قد نزل بي ما علمت، وقد كادني ثقله، وألم بي ما بهضني حمله، وبقدرتك أوردته علي، وبسلطانك وجهته إلي، ولا مصدر لما أوردت، ولا كاشف لما وجهت، ولا فاتح لما أغلقت، ولا ميسر لما عسر، ولا معسر لما يسر. فصل اللهم على محمد وعلى آل محمد، وافتح لي باب الفرج بقولك، واحبس عني سلطان الهم بحولك، وأنلني حسن النظر فيما شكوت، وأذقني حلاوة الصنع فيما سألت، وهب لي من لدنك فرجا هنيا عاجلا، وصلاحا في جميع أمري سنيا شاملا، واجعل لي من عندك فرجا قريبا ومخرجا رحيبا، ولا تشغلني بالاهتمام عن تعاهد فروضك واستعمال سنتك، فقد ضقت ذرعا بما عراني، وتحيرت فيما نزل بي ودهاني، وضعفت عن حمل ما قد أثقلني هما، وتبدلت بما أنا فيه قلقا وغما، وأنت القادر على كشف ما قد وقعت فيه ودفع ما منيت به، فافعل بي ذلك يا سيدي ومولاي، وإن لم أستحقه،
وأجبني إليه وإن لم أستوجب، يا ذا العرش العظيم، يا ذا العرش العظيم، يا ذا العرش العظيم. لا إله إلا الله حقا حقا، لا إله إلا الله تعبدا ورقا، لا إله إلا الله إيمانا وصدقا. يا منزل الرحمة من معادنها ومنشئ البركة من أماكنها، أسألك أن تصلي على محمد عبدك ونبيك وخيرتك من خلقك وصفيك، وعلى آله مصابيح الدجى وأئمة الهدى، وأن تفرج عني فرجا عاجلا، وتنيلني صلاحا لجميع أمري شاملا، وتفعل بي في ديني ودنياي ما أنت أهله، يا كاشف الكرب، يا غافر الذنب، يا الله، يا الله يا رب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.